وإلى مجموعة من الأخبار المنوعة أعدها فريق هنا سوريا. البداية ستكون من بريطانيا. وزير يستقيل لأنه تأخر عن جلسة برلمانية لعدة دقائق. لمن يعيش في العالم قد يكون هذا الخبر مزحة ثقيلة، لكنه حدث فعلا، حيث اعتذر الوزير البريطاني اللورد مايكل بيتس لتأخره على اجتماع مجلس العموم ليعلن استقالته ويغادر وسط محاولات أعضاء البرلمان ثنيه عن هذا القرار. نتابع. الزملاء الحاضرون، اسمحوا لي أن أقدم اعتذارا صادقا لعملي الفظ وعدم وجودي على رأس عملي لأجيب السيدة على استفسارها على موضوع مهم للغاية. خلال عملي لخمس سنوات في الإجابة على الاستفسارات المقدمة بالنيابة عن الحكومة، لطالما كان إيماننا أن نقدم المعايير الأعلى للالتزام والاحترام، وعليه أنا أشعر بالعار لأني لم أكن موجودا، ولهذا أتقدم باستقالتي مباشرة. وإلى مسلسل سوتشي الذي لا يبدو أن فصوله ستنتهي، فعلى الرغم من تفاعل ملايين السوريين عبر العالم مع كواليس المؤتمر وما حملته من مواقف وطرائف، لكن الغريب أن هناك من لم يسمع حتى بانعقاد هذا المؤتمر. عينة استطلعت رأيها صفحة دمشق الآن الموالية. دعونا نتابع ماذا قالوا. شو بتعرفي عن سوتشي؟ ما بعرف. ما سمعتي بهالاسم ابدا هالفترة؟ روسيا، مؤتمر، وفد؟ لا، منعزلة انا عن العالم حاليا. سؤال محرج جدا، ما بعرفه. سوتشي، ركز. تذكر. ما بعرف شو سوتشي. عافيني. سوتشي اكله هي؟ عن سوتشي المحل؟ سمعت شفاهم كتير والله. إنه مشان ضربة عفرين يعني قصدك؟ يعني على ما يبدو شريحة واسعة من السوريين داخل سوريا مغيبة تماما عن العالم، ولا تعلم أن هناك من يتحدث باسمها ويمثلها في سوتشي عبر منصات النظام، ولكن التفاعل مع سوتشي اللي بنعرفه ما زال مستمر بكافة الأشكال. الفنان السوري العالمي علي فرزات لم يدع هذه المناسبة تمر دون أن يضع بصمته فيها، حيث ترجم فرزات موقفه من سوتشي والمؤتمرين فيه عبر رسم كاريكاتيري ساخر، لا سيما أن المؤتمر شهد حضور شخصيات لم يتوقع حضورها. توفي الشاعر والملحن السوري سعدو الذيب عن 64 عاما بعد صراع مع المرض. وكتب الراحل ما يزيد على 250 عملا غنائيا، أشهرها يوم على يوم التي غناها الراحل فهد بلان، حيث جمعت الذيب وبلان شراكة امتدت لعقود. وقد أقيم موقف عزاء الذيب في مسقط رأسه بمدينة السويداء ليوارى الثرى في مدافن كنيسة الروم الكاثوليك. نختم حلقة اليوم من هنا سوريا بأحد أشهر الأغنيات التي جمعت الراحل سعد الذيب شعرا ولحنا مع المطرب الراحل فهد بلان. نترككم مع أغنية غالي علينا يا جبل، ونلقاكم بداية الأسبوع المقبل بأمان الله. غالي علينا يا جبل، علي بي ربعك علي، فارس أنا وابن الجبل من شيبيت الخياني. غالي علينا يا جبل، علي بربعك عالي، فارس أنا وابن الجبل من شيبيت الخياني. بنعلمه حب الوطن، بنعلمه يغني،
عنا الولد من يوم تلي بينطق النني بنعلمه حب الوطن بنعلمه يغني رابك يا بلدنا هماني بيعلمه